هاي يوتيوب، اليوم عندنا طريقة العمل مربى اليقطين. المواد بسيطة والطريقة سهلة. عندنا حبايتين يقطين، حبايتين ليمون. هاي اليقطين الوحدة نص كيلو، هذا الحجم نص كيلو. عندنا فانيلا، وعندنا بودرة ينسون، وعندنا شكر هذا النوع المعروف عنه الحبوب، وعندنا هاي النوع الاثنين الشوجر فري اللي هو يستخدم اللي يحب صاحب الدايت والسكر والضغط، اللي يحب هذا النوع الموجود. حبيت بس اشوفكم اياه ان هذا شكله، هذا النوعين يصير نستخدمه بحلويات، بأي نوع حلويات، أو عادي يستخدم بالشاي. هذا هو شكله بودرة. بدي أقطعها، شيل هذا الحب اللب، أول قرع اللي ذكرناكم بالبداية راح نسويه مثل معجون طماطة. هذا شكله يصير مكعبات. القرع الثاني راح نسويه برش. هذا شكله يصير مثل الشرايط. راح نبرش الليمون، نعصر الليمون. هاي أول طريقة البشر. راح نضيف ليمونة واحدة، برش ليمون واحد وليمون واحد، بودرة ينسون، ملعقة أكل فانيلا، وهذا شوجر فري. راح استخدم، إذا حبيتوا أكثر حلوة ضيفوا كوبين شكر ونخلطه بهذا الشكل. راح نيجي على الطريقة الثانية اللي مثل معجون طماطة مكعبات، نفس الطريقة اللي ذكرناها أول مرة. هم نخلط. خليت المواد اللي ذكرناها، النوعين اللي ذكرناها، المبروش والمكعبات. إذا حبيتوا استخدمتوا شكر عادي الحبوب المعروف عنه، نفس الطريقة، بس اللي يختلف شوجر. ضفت شوجر فري. انتوا إذا حبيتوا شوجر عادي ممكن تخلوها ساعتين تتنقع وبعدين طبخوها، بس لا تضيفون أي ماي، هي راح تنزل سوائل. بالسوائل مالتها راح نطبخها. هي السوائل اللي ذبتها بعد ما نقعناها. هذا هو. هسه نشغل عليه النار بالبداية بس يكون عالي، بعد ما نقعناها ساعتين. بس بالبداية بتبدي تفور وطوا النار عليها. بعد ما خلينا نص ساعة وتأكدنا طريقة المكعبات انطبخت، نبدي نهرسها. هذا شكلها يصير. هاي المبروشة هذا شكلها، وهاي مثل معجون طماطة هاك شكلها. المنكهات اللي ضفناها حسب الرغبة. إذا ما حبيتوا الفانيلا ممكن خلون عود دارسين أو ماي ورد عادي. هذا الحب بعد ما نقعناه غسلنا مرتين، بعدين خليه بالمصفي بس بينزل مايه. بعد ما غسلناه وصفى الماي خليته مباشر على نار وعالية، وظل نقلب بيه على مود لا يشتعل، بس بين ما ينشف مايه نقلب عما نحس الرطوبة راحت منه.
على نار متوسطة. هاي الكمية جهزت عندنا ورا 10 دقايق بس بين ما ينشف على الحرارة صار جاهز. حبيتوا رشة خفيفة من الملح، وإذا ما حبيتوا عادي. هذا نهاية طريقة العمل المربى النوعين. هذا هو شكله مثل معجون طماطة، وهذا مثل الشرايط، وهذا الحاب همنا جهزناه. جربوها راح تحبوها، كلش طيبة وكلش مفيدة. نوع شيشة عندكم أو علبة، بس تأكدوا بعد ما تبرد نهائيا وتفرغوها بأي علبة وشيشة، بس تأكدوا من الغلق يكون محكم. خير وبركة. لا تنسونا باللايك والاشتراك إذا عجبكم الفيديو.